après 13 ans d'expérience au Maroc, j'ai vu l'offre d'emploi affichée sur Internet. J'ai postulé sur place. Après un jour, il y a M. Bonnet, le propriétaire de la boulangerie-pâtisserie. Il m'a appelé, il m'a dit voilà Rachid, j'ai besoin de vous. Je lui ai dit ok, avec plaisir M. Bonnet. Il a commencé avec moi les démarches pour obtenir mon permis de travail temporaire. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نتمنى تكونوا على خير وأهل ديالكم على خير إن شاء الله. نشكركم على التشجيعات ديالكم للفيديوهات السابقات، تزيدني غير حماس وتشجيع باش تكون فيديوهات أخرى إن شاء الله في المستقبل. اليوم إن شاء الله جيتكم بواحد الموضوع جديد للهجرة إلى كندا عن طريق عقود العمل. خليكم معي حتى الأخير، غنوريكم المنصة وكيفية التسجيل في الموقع. دونك مرحبا بكم. بالنسبه للناس اللي بغات تهاجر لكندا عن طريق عقود عمل، هذا الويب سايت اللي غنشرح لكم اليوم يعني سيريو وتيجيو عن طريقه بزاف الناس، وشخصيا نعرف بعض الاصدقاء اللي جاو من فرنسا ومن المغرب عن طريق هذا الويب سايت. تكونوا في دي زوفر دومبلوا لي انتريسونت، دونك حاولوا تقيدوا فيه في اقرب وقت، لان كانت واحد لا ميزاجور يعني مؤخرا تاع لي زوفر دومبلوا. كما تيبان لكم غنخليكم الرابط في صندوق الوصف باش تدخلوا ديريكتومون بلا ما نطول عليكم. باختصار شديد غادي تجيو لهذا الويب سايت، غادي ديروا كندا في لو موتور دو ريشيرش، غاديروا ريشيرشي، من بعد يعطيك مثلا 168 اوفر دومبلوا. غادي نشرح لكم تختاروا لي هذوك اللي فيهم اللي ما فيش خطار. مثلا هادو واخا فيهم جورني كيبيك، جورني كيبيك يعني تلقى في جورني كيبيك بلا ما تصيفط ليه. الا كنتي من المغرب، الا كنتي من فرنسا وامريكا تقدر تصيفط لهم. الا كنتي من المغرب ما تصيفطش هادو اللي فيهم جورني دي كيبيك، لان سي ديجا خطار، لان لي جورني دي كيبيك سالاو في لو 18 افريل. كما تيبان لكم هنا في هذا الويب سايت ديال جورني دي كيبيك، وها هما تلقى بان لي ستازوني يعني امريكا باقي لي زانسكريبسيون حتى لو 30 افريل. بالنسبه للمغرب يعني لو موند يعني تونس والجزائر والمغرب يعني سالاو لو 18 افريل. وتعرف اصدقاء اللي كونتاكتاوني في انستغرام الحمد لله توصلوا بدي زونتروفي وخدامين. دونك هاد لا بيريود هي ديال لي زونتروتيان بالنسبه للمغرب العربي. بالنسبه للمكسيك وفرنسا، فرنسا الناس اللي يعني مغاربه او المغرب العربي لفرنسا، دونك لي زانسكريبسيون حتى لو 25 ماي الا بغيتوا تقيدوا فيه. دونك بالنسبه لفرنسا غنوريكم لي زوفر دومبلوا اللي مطلوبين الناس اللي في فرنسا بغا يجيو يخدموا في كيبيك. دونك كاين تكنولوجي دو فورماسيون، كاين جيني الكتريك، كاين لي مانيفاكتوري كونستركسيون، كاين ترونسبور ميكانيك، كاين لادمينستراسيون، فونت سيرفيس، سونتي سيرفيس سوسيو، اغرو اليمونتير، جو فيديو، ريستوراسيون اللي مطلوبه كثيره جدا. دونك حاولوا تقيدوا في هذا البرنامج، راه هادو غيكونوا مشغلين في هاد لي دومين وغادي نعيطوا لك باش دوز لونترفيو. الا كان بوست السي في تاعك مزيان وكنتي كاتبه بطريقه كنديه كما شرحت في الفيديوهات السابقه، وغادي يعيطوا لك ان شاء الله، لان طالبين بزاف الناس يعني تتصيفط وتتقبل. يعني هذا معترف به يعني حكومي، يعني سيت ويب ديال الحكومه، يعني ما تخافوش، يعني حتى شي حاجه ما كاينه ديال النصب ولا شي حاجه، ولا يقول لكم صيفطوا لي الاموال ولا شي حاجه. يعني هذا الملتقى هذا غادي هو الوسيط بين المشغلين اللي في كيبيك والمشغلين ولي زومبلوي اللي خارج كندا. يعني احسن من الملتقيات اللي كاينه باش تقدر تقلب على كونطرا طرافاي. journée de québec.gouv.qc.ca غادي نخلي لكم ان شاء الله في صندوق الوصف الرابط حتى هو. دونك بالنسبه لفرنسا باقي الوقت، بالنسبه لامريكا باقي الوقت، الناس اللي باغيين يهاجروا كندا. بالنسبه للمغرب العربي راه ديجا سهل الوقت، لان ديجا شرحنا شي فيديوهات سابقه والناس راه ديجا دفعوا. الناس اللي تخوطار وما دفعوش هذا البرنامج هذا او دفعوا ما تهزوش، كاين واحد الطريقه اخرى باش تدفعوا لي زوفر دومبلوا ان شاء الله عن طريق بول امبلوا. كما قلت لكم بعدوا غير على لي سيت ويب اللي فيهم journée québec.gouv.qc.ca، هادو بلا ما تدخلوا ليهم لان سي ديجا خطار. دونك غادي نمشيو لي زوفر دومبلوا اللي كاينين اللي دابا اكتيف، يعني تقدروا تصيفطوا لهم. دونك كما تيبان لكم بحال دابا انجينيور دابليكاسيون انفورماتيك، دونك ما كاتبينش جورني كيبيك بحال هذا، دونك هذا تقدروا تدخلوا ليه وتصيفطوا لهم. انا نوريك مثلا كاين ميكانيسيان اوتوموبيل، كاينين ها حتى هما داخلين. ما كاينش في جورني دي كيبيك، ما داخلش في جورني دي كيبيك. كاين كوتش سبورتيف، كاين خباز بولونجير او بولونجي، دونك حتى هو داخل. هذا مثلا كونسي تكنيك داخل في جورني دي كيبيك، دونك بلا ما تصيفط ليه. دونك هادو حاولوا ندخلوا لهم شي وحدين نشوفوا. ميكانيسيان مثلا غندخلوا للميكانيسيان، غادي نوريكم لوفر دومبلوا. دونك لوفر دومبلوا كاينه في لي ستريف سونتر دو كيبيك. دونك فوالا 40 ساعه في الاسبوع، صالح على حساب ليميغراسيون.
دونك كيما تيبان لكم هنا هما لي ليو ديسپونيبل باش فينا تخدم في هاد لي ميكانيسيان اوتوموبيل. كاين دي زومبلويور في دريموند فيل، فيكتوريا فيل، ماكغوك، شيربروك، سانت اسنت، غرانبي، دونك كونسفيل. دونك كاع هاد لي فيل راه باغيين هاد الناس لي ميكانيسيان ديال الطوموبيلات. دونك اشنو طالبين عاوتاني؟ دونك باك ولا ايكيفالون ديال عندك شي ديبلوم لو في دي بروفيسيونيل ديال لا ميكانيك بيان سور صافي. دونك اكسبيريونس 4 سنين في ميكانيك اوتوموبيل. دونك فوالا 4 سنين في بالنسبه لي طاش هما هادو. دونك حاولوا تصايبوا السي في تاعك عن طريق هاد لي طاش هذا. حاول تاخذ هاد لي طاش وكتبهم في السي في تاعك يعني تلكال، وحاول تموديفي شويه شويه باش يقولوا بانك راك تدير لا ميم شوز. يعني هاد لي طاش هادو حاول تستافد منهم ديما. لي طاش حاول دير لهم كوبي كولي وبدل شي شويه باش هما تيقلبوا على لي موكلي اللي باغيين الناس اللي تيديروا هاد لي موكلي هاد لي افيك مثلا لونتروتيان شونجمون دي بنو. هاد لي موكلي هما اللي تيمشيو هذاك لو ريكروتور لو ريسورس هيومان تيمشيو لهاد لي موكلي باش يشوفوك واش عيطوا لك ولا لا. ها انت قال لك ني با لو سوكري بور توا سي تو سويت ديميناجي او كيبيك. دونك الى تعجبك لا ميكانيك اوتوموبيل وبغيتي تجي تهاجر لكيبيك لكندا، دونك هاد لوفر بور توا. دونك بالنسبه للميكانيك هو هذا. غنشوفوا لوفر الثانيه اللي هي مثلا خباز او بولونجي، بوست بازي ا مونريال، تيخلصوا بين $16 حتى $18 في الساعه، 40 ساعه في الاسبوع. كونطرا فيها 24 موا يعني ديتيرميني. كونطرا 24 موا. لوطر فيها كونطرا انديتيرميني يعني اوفيرت يعني كونطرا انديتيرميني بالنسبه للميكانيسيان. بالنسبه للبولونجي فيها مثلا 24 موا. وشنو عاوتاني؟ دونك 2 ans تكون عندك خباز وتكون فوالا. مامي ها هي لونتربريز سميتها مامي كلافوتي. مامي كلافوتي هاي اسم الشركه. الا بغيتي تبوستيلي انا نوريك كيفاش تبوستيلي، سواء تمشي نيشان لهاد الشركه سواء فيا هاد الموقع اللي هو بول امبلوا. مثلا كاين كوتش سبورتيف يعني مدرب ديال الرياضه. فوالا دونك مدرب تيخلصوا بين 36,000 في العام. كونطرا ديال 24 موا يعني 24 موا راه تجي تصوفي راسك واحد 24 موا بما دفعتي الاقامه الدائمه ديالك اونتر بارونتيز. دونك بالنسبه لهاد الشركه هذه باغيين ان كوتش ديال سبور واللوجمون بور لو بروميير موا. غيخلصوا لك اللوجمون الشهر الاول يعني ماشي انت غتخلصهم باش تاخذ لوفر دومبلوا. هما يخلصوا لك الشهر الاول ويخلصوك لانك كتخدم عندهم يعني بالمجان. هادشي كامل تنقول دي زوفر دومبلوا بالمجان. يعني ما تصيفش تقول لي اخويا صيفط ليا ولا تقول لي مثلا نخلص ولقى لي هاد الخدمه هادي. انت راه كلشي قدامك نشرح لك انا كلشي. حاول تدفع غتخسر السي في تاعك، غتصيفط السي في تاعك ب $0. السي في ما عرفتيش تصيفو دخل عندي الانستغرام مرحبا بك غادي نشرح لك كيفاش تصيفط السي في تاعك. راه ديجا درت فيديوهات. حاول تشوف الفيديو وصايب السي في تاعك كنديان فورما كنديان قبل ما تدفع ان شاء الله. دونك هما لي 3 اوف دومبلوا. كوت سبورتيف ميكانيسيان، عندك خباز بولونجي. دونك هاد لي زوفر دومبلوا هما 3 وغادي يكون المزيد ان شاء الله. الا هبطنا لتحت غادي يبان لينا مثلا اوبيراتور تريتمون دو. الناس اللي هذاكشي ديال الهيدرو ديال الناس ديال الضوء مثلا ديال الماء ديال راك ما عارفين علاش نهضر. دونك هنا عندنا ديك الشركه هيدرو كيبيك. دونك هنا سميتها اكواتيك كيبيك. دونك كاينه في لونغوي. دونك لا ميم شوز حتى هي. دونك باغي انت يخلصوا 19 $20 في الساعه. دونك اوبيراتور تريتمون دو الناس اللي دي تكنيسيان في هادشي ديال تريتمون ديستريبيسيون دو هادشي ديال لي كابتاج وهادشي. دونك vérifier le fonctionnement des équipements des installations, identifier les non-conformités, contrôler l'exploitation. Donc Aquatec Québec اسم الشركه هي هذه. دونك نمشيو ننزلوا لتحت مثلا نلقاو سودور. هما سودور نشوف شحال طالبين. 3 لي بوست. هما 3 لي بوست سودور. C'est un contrat à durée indéterminée 40 ساعة 20 حتى ل $25 في الساعة. دونك اكسبيريونس باغيين سنتين. فوالا سنتين اكسبيريونس وتجي ان شاء الله. كاينين تقريبا في بغومو واحد 45 دقيقة على مونريال يعني مزيانة. دونك كونطرا دو دروا لوكال كونطون است. دونك فوالا شاك بروجي يونيك دونك فوالا باغيين 3 سودور. الناس اللي باغيين يديروا لا سودور ها انت
تقيدوا في هذا الويب سايت كيفاش تبوستولي. دونك هاد لي زوفر دومبلوا كامل اللي شرحت لكم كيفاش تبوستولي، غتكليكي على بوستولي، غدير غيعطيك ديجا واحد يقول لك كري ان بروفيل هنا، لان تكون اول مره دخلتي لهذا الويب سايت مثلا يقول لك كري. دابا انا ديجا عندي كريت واحد الويب سايت ان بروفيل، غندير اونفوي ما كونديداتور. الناس اللي يلاه يكونوا جداد يقول لك كري مون بروفايل. ملي تكري طون بروفايل دير سميتك مثلا اسماعيل اسم شخصي لادريس كوريال، من بعد غادي تجي لهاد لاباج هادي. هاد لاباج هادي كما شرحت انا درت مثلا اسم ديالي كازا الادريس فوالا هادشي اللي دخل نيميرو التليفون. من بعد يعطيك هاد لاباج هادي. هاد لاباج تجي هنايا باش دير السي في تاعك، تزيد السي في تاعك وتكتب لي تخدم موتيفاسيون ديالك، لي تخدم موتيفاسيون باش ملي تجي لهاد لوفر دومبلوا دير اونفاي ما كونديداتور تكون ديجا انت مدخل السي في تاعك هنا ولا تخدم موتيفاسيون. دونك السي في هو اول حاجه تزيد هنا فورما كما قالك جي بيج ولا وورد ولا بي دي اف ولا بي ان جي ولا اللي بغيتي، ما تفوتش 2 ميجا اوكتي ولا بي دي اف. دونك تجي تيليشارجي هنايا، من بعد تكتب لها ليتر دو موتيفاسيون واحد 5 فراز بان شنو هو الانتيغي ديالك مثلا باش في هذاك لومبلوا ماشي لكندا ولا ليميغراسيون. ليتر دو موتيفاسيون بالنسبه لوفر دومبلوا، يعني هذاك لومبلويور علاش بغيت تخدم عنده، شنو هما المؤهلات ديالك، ماشي ما تهضرش على كندا بغي نجي لكندا بغي ايميغري. دونك هذاك الشيء لا علاقه له بلوفر دومبلوا. دونك فوالا من تدير هذا الشيء هذا تدير اونفوي باش يتصوفغارد عليك. من بعد من تجي تصيفط البوستولي تدير غير اونفوي ما كونديداتور باش يصيفطك السي في تاعك. متفقين؟ دونك سهله جدا مش معقده. دونك كاينين بزاف لي زوفر دومبلو كما شرحت لكم، منها سودور ها هي كاين 3 اللي باغيين. وفوالا دونك حاولوا ديروا لا ميزاجور ديال هاد لاباج اشاك فوا باش تعرفوا لي زوفر دومبلو ديسپونيبل. دونك فوالا دونك نتمنى تدخلوا لهاد الويب سايت اقرب وقت، بارطاجيو مع الناس اللي مهتمين بهذا الدومين هذا، الناس اللي عندهم سواء في الخبازه سواء لي ميكانيسيان سواء لي سودور سواء لي تريتمون دو سواء لو كوتش سبورتيف. دونك حاولوا تقيدوا في اقرب وقت باش تلقاو عقود عمل، وحاولوا تبارطاجيو مع الناس اللي باغيين يجيو هاجروا كندا، لان بزاف الناس يقولوا لي ورينا كيفاش نجيو. انا تنوريكم كيفاش تجيو، راه ماشي اول فيديو، راه درت فيديوهات اخرين باش كيفاش تجيو. حاولوا تفرجوا في الفيديو باش تفهموا مزيان، حاولوا ما تزابيو حتى شي معلومه، لان ميمكنش انت باغي كونطرا ترافاي بحال فهمتي يجيو يدقوا عليك في الدار يقول لك فلان اجي نعطيك كونطرا ترافاي. دونك راه ما كاينش هاد القضيه هادي، خصك تقلب، خصك تسول، خصك تبحث. دخل الانستغرام وحلتي في شي حاجه ادخل عندي الانستغرام طريق النجاح كندا، مرحبا بك نجاوبك ان شاء الله. بغيتي السي في صايب السي في، شوف الفيديو كيفاش صايب السي في، راه عطيت دي زيكزامبل. من بعد ما باش لك السي في تاعك مزيان، دخل عندي الانستغرام وقول لي اخويا شوف لي السي في، غادي نشوف لك السي في تاعك على الرحب والسعه. دونك حد موفق للجميع، نتمنى لكم ان شاء الله نهاركم مبروك، مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.